اليوم غادي نبغيو نشوفوا لو ريست اللي بقالنا في الكور. اول حاجه غنبداو بها لا جيستيون دو لا سبستيتيوشن. داكوغ، كيفاش لا جيستيون دو لا سبستيتيوشن؟ تيكونوا عندنا دو برودوي عندهم دو نون ديفيرونت ونبغيو نعطيوهم سي كو نبغيو نحطو في لو سيستيم كو هاد لي دو برودوي راهما باغي، راهما بحال بحال. الوغ بور سولا اول حاجه تندير خصني نطلب بعدا على نشوف لانفونتير ديالي، نشوف لي نكونسلتي ليطا ديال لانفونتير او بيان ليطا دو ستوك. الوغ غادي نمشي لايطا انفونتير، هادشي اللي عطاني ايطاب زيرو، دونك ماشي علاش قال ايطاب زيرو تو سامبلومون حيت ماشي اوبليغاتوار. فوالا هاهي عندي 20 من تي اش بي 5 ال اللي عندي في لو ستوك، وعندي 30 في تي اش بي 6 ال في لو ستوك. داكوغ، الوغ عندي 20 30. الوغ هذا اللي منو 20 غيدوموندي ليا منو دابا شويه، غيدومونديو ليا 30 منو. الوغ يكون عندي ان بروبليم ديال دي برودوي من هاد لارتيكل تي اش بي 5 ال. واخا داكوغ. الوغ اول حاجه غيقول لك نكري وهذا لا سبستيتيوشن. داكوغ، غنمشي للستركتور. فوالا ارتيكل، فوالا، وغادي نمشي لونغلي، غنمشي نختار داك لو برودوي تي اش بي 5 ال ديالي. فوالا وهذا، وغنمشي لونغلي ستوك. سي بون. وغادي نكتب هنايا هاد تي اش بي 6 ال هنايا في لا سبستيتيوشن. داكوغ، هذا فوالا نفيرمي لا كوموند ديالي. ابخي غنمشي للتريتمون دوكيمون دو فونت اجوتي لا فاكتور. داكوغ، فوالا تريتمون دوكيمون دو فونت. داكوغ، نمشي ناجوتي هاد لا فاكتور جديده ديالي انا. اوكي. الوغ ابخي غادي نمشي لهنا ديريكتومون، غادي نمشي للكليون اللي عندي لي دوموندو مني هو هذيك اسماعيليه ان. الوغ غادي نمشي لهاد اسماعيليه انفو، نختار هنا ندير اونطري، غيعطيني هنايا غندير تي اش بي 5 ال، واخا نخدمو ب 5 ال. وغنمشي لا كونتيتي، هنا عندي دو ميثود، غنمشي لا كونتيتي وغندير 30. الوغ هنا تعطيوك هاد لو ميساج. داكوغ، تعطيونا هاد الميساج يقول لك كو لا كونتيتي دوموندي 30 ولكن لا كونتيتي ليفري 20. علاش لا كونتيتي ليفري 20؟ حيت عندي في الستوك عندي غير 20. الوغ هنا عندي جوج الحوايج، سوا غادي نكليكي على سبستيتيوشن من هنا. داكوغ، كليكي على سبستيتيوشن من هنا وغادي تشونجي ليا او ليو باش غيديروا يبقى عندي 5 ال غيولي عندي 6 ال في بلاصتو. او بيان غنستعمل لا ميثود اللي داروا ليا هنا في ليكزارسيس. سي فو دير غادي نرجع لو سيستيم ونعطيهم 20 من 5 ال ونعطيهم 6 ونعطيهم 10 من 6 ال. داكوغ. الوغ غندير هاد لا بروميير علاش نرجعوا لا دوزيام نقدروا نفذها. دونك الا درت لي سبستيتيوشن شوش غيوقع. فوالا. الوغ او ليو ديال هذيك 5 ال عطاوني 30 من 6 ال. علاش؟ حيت لي دو زارتيكل هما بحال سي باغي. حنا قلنا لهم راهم مختلفين غير في لو نومونكلاتور ديالهم وصافي. الوغ من بعد نقدر نمشي نقدر نمشي نامبريمي ليطا ديالي. هذا نخليوه هادي حتى هاد البوان هادي. من بعد نقدر نمشي لامبريسيون فاكتور كليون وندير لها اوفغير. فوالا وغتامبريمي ليا لو برودوي ديالي، لا فاكتور ديالي فيها 30 لا كونتيتي ديال هاد لو برودوي هذا. سي بون. الوغ كاينه كما قلت لكم هاد لا بروميير ميثود. لا دوزيام ميثود انا غادي نفيرمي هادي، سوبريمي هادي باش متبقاش خلق لنا شي مشكل. فوالا وي، ونعاود نمشي لاجوتي بوغ اجوتي اون فاكتور جديده وندير لا دوزيام ميثود اللي عندي هنا. الوغ هنا عاوتاني كما قلت لكم غنختار غنختار غير الكليون، غندير اونطري. ملي غندير هنا تي اش بي 5 ال وغنمشي لا كونتيتي تي اش بي 6 بي تي اش بي 5 ال وغنمشي لا كونتيتي وغنعطيه 30 وغيقول لي لا راه عندي غير 20. غندير انولي.
ونعاود تي اش بي 5 ال تي اش بي 5 ال بويسكو هو قال لي كاين غير 20 غندير 20 غنقول له اوكي او عطاني 20 نعاود ندير تي اش بي 6 ال داكوغ بليتو تي اش بي 5 ال اون دوزيام فوا ونمشي لهنا لا كونتيتي ونقول لهم ديروا لي 10 الكماله ديالهم هنا فين غيعطيني عاوتاني باش غادي نخدم بلا جيستيون دو لا سبستيتيوسيون ونقول ليه فوالا ها او ليو هذيك هادو لي دو برودوي الاخرين عطاهم لي من 6 داكوغ دابا الا مشيت لا فاكتور ديالي لا فاكتور امبريمينا كيف ما خدمنا ديك السيمانه الوغ الا مشيت لا فاكتور ديالي فاكتور كليون فوالا غيعطيني لي دو برودوي اور هنا عندنا بتي بروبليم مع الكليون ما غيعرفش بلي راه هاد البرودوي انا طلبت منك 30 من 5 ال بلي راهم بحال بحال الوغ هنا غادي نهبطوا غادي نمشيو للجيستيون الكلوسير الوغ لا جيستيون دو كلوسير غادي نقول لهم فوالا كو هاد لي دو زارتيكل هما راهم باغاي راهم بحال بحال سون كومباتيبل داكوغ الوغ il suffit juste نفيرمي ولا نهبط هاد الميتو ديالي غنمشي لجيستيون دو كلوسير ستركتور glossaire quelque part غادي تكون هنايا فوالا ها هي داكوغ غادي ندير اجوتي الوغ سبستيتيسيون انا غنسميها نورمالمون كنت دايرها البارح سبستيتيسيون ياك داكوغ وغنجي هنا نقول لهم لي article PHP5L et PHP6L malhom sont quoi compatibles et c'est bon ياك alors غادي نفيرمي هادي راح ديجا كنت واخا انا غنسمي سبستيتيسيون داكوغ ديجا كنت درتها داكوغ نفيرميها الوغ بغيت ندير لو غاتاشمون نغاتاشي هاد الكلوسير هادي اللي درت بهاد لارتيكل هذا اللي عندي الوغ غادي نمشي نحل هذاك لارتيكل اللي عندي وغنمشي للديسكريبتيف داكوغ وغنمشي لهنا نختار سبستيتيسيون كاين سبستيتيسيون بغيت فيهم وحده اونطري فوالا نفاليدي بونطري اي سي بون نفيرمي هادي الوغ هنا غادي نمشي نرجع لا فاكتور ديالي اللي كانت قبيله الفيشي اللي كنت خدام فيه قبيله وغنمشي نامبريمي لا فاكتور مي خاصني نكوشي امبريسيون دي غلوسير غاتاشي خاصني ضروري نكوشيها فوالا ها هي سي بون الوغ غنديرو لها اوكي اوفرير نسيليكسيوني لا فاكتور كليون وندير لها اوفرير فوالا اوكي ها هو عطاني هنا لاحظتو معايا لي زارتيكل PHP5L et PHP6L sont compatibles. Comme ça, le client ما غيبقاش عنده دي بروبليم. Voilà. Mais هنا ميمكنش ليا نديرها sauf إلا كان فريمون هاد لي دو برودوي كومباتيبل. إلا ما كانوش كومباتيبل ما ميمكنش ليا ندير أنا مني راسي. سي نورمال. سينو غادي نصيفط للكليون دي برودوي اللي هو ما باغيهمش وغيولي مرجعهم ليا. Voilà, je pense que c'est la substitution. D'accord. Alors, gestion de la nomenclature. Alors, la nomenclature, on a un ordinateur assemblé, fait une boîtier, un écran, une souris ou un clavier. D'accord. On se met un PCA 2003. D'accord. الوغ هنا اول حاجه غادي نديروها خصنا اجوتي بعدا هاد لي برودوي هاد لي زارتيكل بعدا خصني اجوتيهم حيت حنا اجوتينا لي فامي دارتيكل وما اجوتيناش دونك غتمشي للبواتي غتمشي لهنا اجوتي وتكتب لي هنا بيكوم سمينا حنا بيكوم تبعت انا هاد لي ريفيرونس اللي كاتبين هما هنا كتبنا هنا ديزينياسيون بواتي كمبيوتر اختارينا لا فامي دارتيكل ديالو بواتي اختارينا لا فامي دارتيكل بواتي كما تشوفوا
d'accord, ou valider. Alors, de la même manière, ajouter les claviers, ajouter l'écran et ajouter la souris. D'accord, ajouter le PC assemblé. D'accord, le produit des PC assemblés. D'accord, ajouter les produits بعدا هما الاولين خصهم يكونوا عندي في الستوك باش نقدر ندير هاد لا نومونكلاتور بحال اللي غادي ندير باك جديد. قلت لكم تمشي لهاد لارتيكل هذا ملي تناجوتي هاد لارتيكل بي سي ا. داكوغ تسمي بي سي ا بحال دابا هنا سميتو بي سي ا 500. الوغ لا ديزينياسيون بي سي اسامبلي لا فامي بي سي ا حيت هنا عندنا فامي اسامبلي ديجا حنا كاينه هادي كاينه هاد لا فامي من قبل. الوغ غيجيو عندي من بعد غيقول لك فوالا سيزي لو بري دو فونت. حطينا لو بري دو فونت هو 9660 درهم. الوغ تنبيعو على لا بياس اونيتي وحده هما كلهم ولاو اونيتي وحده. الوغ من بعد غادي نمشيو لا نومونكلاتور. داكوغ الوغ لا نومونكلاتور هي هادي. الوغ غادي تمشي لنا النومونكلاتور غادي تاجوتي هاد لي برودوي هادو. داكوغ الوغ باغ اكزومبل بلاتي نسوبريمي هذا غادي تجي لهنا وغادي تكتب لا ريفيرونس اللي عندنا حنا. بون درنا البواتي وليكرون ولا سوري. غادي تمشي الريفيرونس هنا وغادي نختارو كلافي. فوالا وغادي تختار لا كونتيتي ديالو حيت لا كونتيتي اللي هنا قالوا لي تكون فيها كلافي واحد. وكنقول ليه دو كلافي غادي نكتب هنا لا كونتيتي 2 اللي عندي في هذا الباك. ويسكن عندي غير برودوي واحد ندير ليه اونتري صافي سي تو وغادي تاجوتا ليا. داكوغ دونك عندنا هنايا بواتي ايكرون كلافي شي حاجه مسحات من هنا. ها هما عندي لي برودوي ديالي كاملين هنا. داكوغ الوغ اون فوا حتى ناجوتي لي برودوي ديالي كيف ما عطينا هنايا غادي نمشي فيرمي هادي. الوغ وغادي نمشي عاوتاني لهاد لونغلي برينسيبال ديالي غنقاد لو بري. داكوغ دونك لو بري هي قلنا 9660 غادي نكتب هنايا لو بري بلا ما نقاد لو بري داشا الكوفيسيون ديجا ها هي عندي هنايا. الوغ نفيرمي لارتيكل ديالي نفيرمي هادي. الوغ هنا تريتمون دوكيومون دو ستوك البون دو فابريكاسيون. داكوغ غادي نمشي للتريتمون دوكيومون دو ستوك. داكوغ الوغ غادي اجوتي le bon de fabrication. OK. Alors هنا le bon de fabrication باش المصنع اللي عندي انايا ولا هذا يصوبوا لي هذا البرودوي هذا الباك هذا يقادو يبريباريو لي انا. الوغ هنا غادي نعطيه ريفيرونس واخا نكتب لا ميم ريفيرونس اللي عندي هنايا بي سي 150 بي سي 155. داكوغ نقدروا نكتبوها ماجيسكيل الا بغينا سي با غاف. داكوغ اونتري. فوالا ها هما غيعطيني لارتيكل ديالي غنكتب هذاك بي سي ا هنا بي سي ا 500 واقيلا 8. داكوغ لا كونتيتي شحال بغيت لا كونتيتي يعطيوها يفابريكيو ليا شحال. دونك 30 اونتري. فوالا ها هما عطاوني كلشي. الوغ 30 ديال هاد البي سي ا اسامبلي نقصوا لي 30 من لي كلافي نقصوا لي 30 من لي سوري نقصوا لي 30 من لي زيكرون نقصوا لي 30 من لي بواتي. الوغ ها هو البون فابريكاسيون ديالي. دونك préparer la facture numéro 102 aux conditions suivantes. Alors, on a rendu la remise et l'escompte. D'accord. Alors, bon, de la fabrication, je vais préparer la facture le produit de جديد. D'accord. Alors, demande un niche produit. Demande un niche. Alors, on va le traitement, document de vente. Alors, voilà, on va ajouter facture. OK.
Alors, la facture ديال numéro 101 ولا شحال bon facture numéro شحال numéro 102 d'accord اختار الكليون en supposant مثلا هاد espace net هو اللي دوموندها مني غادي نكتب لهذا دونك غندير ليه هنا بي سي ا 500 ونديرو لا كونتيتي اللي عطاونا شحال مثلا 30 مثلا لا كونتيتي اللي هو اوكي الوغ لا روميز بلاتي ديجا ما درتش لا روميز قالوا لي 5% نجي نكتب هنا 5 اوكي فوالا ها هي قالوا لي لي سكونت 1% لي سكونت كنا شفنا هذاك النهار انا ترانسفورمي لا ماشي سي با ترانسفورمي لو دوكيمون سي جو مابيل فوالا ماشي هادي فوالا فالوريزاسيون دي دوكيمون فهاد الفالوريزاسيون غنمشي لو طون غندير 1% هادي ماشي خدامه غير جيت في هادي في نامبورط كيل فاكتور بغيتي دير لا روميز غدير انا شفتها معكم ديك المره بغيتي تاجوتي لي سكونت تمشي لهاد الفالوريزاسيون باش يعطيك هنايا هادي ديال لي سكونت وتقول لي اوكي فوالا اوكي تمشي امبريمي لا فاكتور ديالي ها هي امبريمي لو دوكيمون بقا تمشي لا فاكتور لا ميم فاكتور اللي شفنا قبيله غير هادي سيت اون فاكتور هذاك غير بون دو كوموند نورمالمون داكوغ الوغ فوالا ها هو لا روميز دي 5% كاينه ها هو لي سكونت ديال 1% كاين ها لو توتال ابي داكوغ اوكي دونك هادي هي لا فاكتور ديالي فيها لا روميز وفيها لي سكونت صافي الوغ هنا عندي دوطخ هذا باقي عندي هنا الجيستيون دو ريغلومون والجيستيون دي كوميسيون دي ريبريزونطون فوالا غادي نكونو سالينا هاد الكور ديالها الوغ جيستيون دي ريغلومون غادي نمشي لابروبو هذاك غنمشي لاوبسيون مود دو ريغلومون داكوغ غادي نمشي لفيشي ابروبو داكوغ غنمشيو لاوبسيون وغنقلبو على مود دو ريغلومون فوالا ها هو عندنا لي مود دو ريغلومون عندنا اسبيس والشيك وكذا الى اخره داكوغ بون هادو هما لي مود دو ريغلومون اللي عندي هنايا من بعد غنمشي ستركتور كونطابيليتي الوغ مود دو ريغلومون فوالا اجوتي الوغ تنتبه بليز او موان غير هادوك لي زيتاب اللي عندي الوغ غادي ناجوتي هاد لي مود دو ريغلومون اللي عندي هنا règlement en 3 parties au compte règlement de partie écrit d'accord واخا غادي نكتبوهم دابا هنايا règlement en 3 parties d'accord نخليهم هنايا alors au règlement en 2 parties toujours à crédit ajouter donc مسحنا هذاك الاخر الاولاني règlement en 3 parties غنديرو ليه هنايا اكريدي داكوغ وعندنا او كونطون داكوغ الوغ كونطون غيكون اما اسبيس واخا نخليو اسبيس هنا كاع معناش خاسرين اي اكريدي
à crédit. D'accord? Alors, à crédit, tu vois, à crédit répond, le chèque. Voilà, fermé. تختار لي l'option ديالو تفرمي. D'accord? من بعد غادي نمشيو structure client ونمشيو لونغلي complément. fermé هادشي هذا. نقدر هذا نخليه ماشي مشكل. structure client. alors غنختار شي كليون مثلا هذه اسماعيليه انفو اللي خدام معاه حنايا وغنمشي لهاد الكومبليمون. الوغ في الكومبليمون غيقول لك هنا المود دو ريغلومون. هنا هاد اسماعيليه انفو غنختار ليه لوبسيون اللي بغيت ليه مثلا اون دو بارتي ولا اون تخوا بارتي. داكوغ ولا هذا فوالا تنفاليديها. داكوغ الوغ باش تدوز عندي انايا هذيك هادو سوا فوالا اون دو بارتي ou bien نعاود اجوتي مثلا à crédit par exemple. Donc هادو هما لي دو مود. فوالا espèce هنا ولا بالشيك تنحاول نقاد لي كونديسيون اللي عندي هنايا nombre دي جور مثلا fin du mois ولا هذا. داكوغ ونعاود اجوتي. بون جينيرالمون تنموديفي غير لي زوبسيون اللي عندي هنايا دو ريغلومون مع هاد لو كليون هادي اسماعيليه. داكوغ دونك عندي هاد لي دو كونديسيون هما اللي عندي شيك ولا اكريد. فوالا تنفيرمي داك هذا. الوغ فينالمون لا جيستيون دي كوميسيون دي ريبريزونطون عندي ودي نورمالمون هي يخدم شكون نتوما. الوغ عندي دي كوميسيون. داكوغ الوغ وقعنا بريسك واحد 3 مينوت غادي نحاولو نسالو فيها. عندنا غنمشي ستركتور ريبريزونطون اللي هما كولابوراتور. داكوغ غنمشي نختار شي ريبريزونطون مثلا من عندي. فوالا ديجا هادو ديجا درناهم واخا مزيان. من بعد غنمشي ستركتور كليون اونغلي كومبليمون. دونك ستركتور كليون ديجا فوالا نقدر نمشي مثلا هاد عندي هاد الاسماعيليه انفو ديما تيخدم معاه هاد غلامي. غنمشي اسماعيليه انفو وغنمشي للكومبليمون وغنمشي للريبريزونطون اللي عنده غادي يختار هنا غلامي. داكوغ تناسوسيي واحد الريبريزونطون ديالي تناسوسييه لواحد الكليون هو اللي خدام معاه ما ياخذوش ليه هذا d'autres conversions. Là, un autre commercial ياخذ لي داك الكليون لصاحبو يبدا مضارب لي عليه. Alors finalement عندنا création d'un modèle de commission anti structure barème commission ajoutée. Structure barème commission. Voilà غنمشي ajouter. Alors هنا غنكتب l'intitulé. D'accord. Alors غادي نمشي هنا commission غنكتب هنا commission représentant par article par client. Article et client. D'accord. Alors on va la permanence. La famille d'articles. Bon, par famille d'articles par catégorie. Alors on a تنحدد لي غوميز مثلا هنا نختار مثلا شنو هما لي فامي دارتيكل اللي غيخدم معاهم. مثلا هذا غياخد لي هادو البي سي اسومبلي. داكوغ الكاتيجوري هذا لا كاتيجوري هنايا غروسيست لي ديتايون ما غياخدوش جوسكا مثلا سي با واحد الفالور ولا غوميز غيكون مثلا عندهم 4.5. نكتبو لنا هنايا فوالا ندير لهم اونطري. داكوغ الوغ فوالا تنعمر هذا هنا تنقدر نسيليكسيوني نختار الكاتيجوري اللي بغيت كليون ولا ريبريزونطون. هنايا انا خدام مثلا مع ريبريزونطون هو اللي عنده او بيان الكليون هو اللي عنده داك هذا. هنا تنختار الكاتيجوري شكون هو الكليون اللي عندي.
ou bien الا كان عندي ديك لا غوميز اللي غادي نابليكي انايا باغ كاتيجوري غادي نابليكي على الكاتيجوري اللي بغيت ou bien باغ ريبريزونطون داك هاد الريبريزونطون هذا مثلا غنلاميه ولا نقص ليه 4% ولا داكوغ فوالا تنكتب هنايا جيسكا شحال ولا غوميز لوطو ديالو تنفاليدي سيتو داكوغ